Bonjour tout le monde, السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا بصحة جيدة إن شاء الله. اليوم غادي نقدم لكم واحد لا سوب دو لونتي، سي اون روسيت انديان مي ا ما فاصون، وإن شاء الله غندير لكم واحد الطيبيطات اللي غيكونوا بجوج نتاع الحشوات ديفيرونت. وحده من ديال لو ري دو فو، هي اونتر بارونتيز الهبيله، و لو فوا دو فو الكبده نتاع العجل. ان شاء الله تابعوا معايا حتى الاخر باش تشوفوا ان شاء الله جميع المقادير والطريقه باش تندير هاد لي روسيت ان شاء الله. بسم الله. غنبدا بلا سوب دو لونتي. الوغ غنحتاج 1 لتر ديال الماء، 300 غرام ديال العدس اللي غنوضع في الترموميكس. هنا في الاول غنزيد واحد 640 غرام تاع الماء في الاول. غنزيد المليحه من بوتيت كويير كافي، دو فوي دو اوراق سيديموسا، ودريس واحد ديال الثومه اللي غنقطعوه هكا كروسيرمون، وشويه زيت البلديه لويل دوليف. من بعد نحط لو كوفركل وغنبدا نطيبو على 20 مينوت فاغوما فيتاس 2. من بعد ما دازت لي 20 مينوت، هنا انايا ديجا زدت ابري واحد 400 مليلتر ديال الماء ورديتو تيطيب واحد 15 مينوت فاغوما فيتاس 2. هنا غنزيد واحد ليبيس انديان اللي تكون فيها شويه الحار، الكمون، الكرداموم، لا كورياندر، البزار، تنزيدها في الاخر. وغادي ندير واحد 14 سكوند على فيتاس 1 جوست باش هذيك لي زيبيس تتميلونجا اي سي بري. هنا عندي غادي نصايب واحد لاصوص اللي غادي نديروها ملي نكونو تندريسيو. غادي نوضع واحد 25 غرام دو بور، نخليه يذوب، وغادي نزيد دريس ديال الثومه نخليها تشحر داك لو بور، وعندي معلقه صغيره تاع لا طوماط كونسونطري، وغادي نقلي شويه هذاك لو ميلونج ديالي. تياخدش الوقت، هو سي جوست 1 مينوت. ولا فا تنزيد اون دومي كويير نتاع الكمون. فوالا سي بري، ساهل، ما تياخدش كيف زعما الوقت، وتيجي سيرتو بنين لذيذ. فوالا كيما تشوفوا معايا نديرو هكا في واحد لو بول نتاع التقبيل. وهذيك لا بتيت صوص تنزيدوها في الاخر، هي اللي تتخرج لينا هذاك لو كو نتاع الكليناتي، وتجيب ديك الكريمه والكمون وديك الزبده المذوبه، تجي فريمون ان ديليس. فوالا غندوزو دابا للبطاطات. هنايا كما تشوفوا معايا انا غادي نعبر بالكوبلي، غادي ندير لو حيد لو كوفركل، غادي ندير 2 غوبلي ديال الماء. اللي ما عندوش لو ترموميكس، لو غوبلي تيساوي 100 مليلتر. غادي نزيد 2 غوبلي ديال الحليب، عندي 20 غرام ديال الخميره بولونجير، وعندي هنايا 2 معالق صغار ديال السكر. نسد لو كوفركل وغادي ندير 2 مينوت تمبيراتور 37 فيتاس 2. فوالا الميلونج ديالي وجد. غنرجع لو بول، وهنا غادي نبدا نعبر. انا نقول لكم العبار، غنبدا بلا سمول فين، ان غوبلي نتاع لا سمول فين تمشي ديك انفيرون 85 غرام. هانتوما تشوفوا معايا
تنبدا بان غوبلي واحد. نتوما نقول لكم علاش. من بعد هنا غادي ندير لا مواتيي نتاع لا كونتيتي اللي غادي ندير. غنعمل 3 غوبلي نتاع لا فارين اللي تتجي 210 غرام. وغادي ندير 20 سكوند فيتاس 4. من بعد ما تخلط ليا هذاك الميلونج هكا تشوفوا تيكون ليكيد، غادي نخليه يرتاح واحد شويه، غنخليه 10 مينوت. من بعد لي 10 مينوت ديالي هانتوما كما تشوفوا كيفاش تيطلع تيتنفخ. هنا غادي نزيد لو ريست ديال لا فارين، يعني لا ميم كونتيتي 3 غوبلي يعني 210 غرام، يعني التوتال ديال 420 غرام. وغنزيد ان غوبلي ديال لا سيمول فين اللي تجي 85 غرام، يعني التوتال كامل تاع لا سيمول 170 غرام. وفي الاخر تنزيد مليحه ديالي حسب لوكو. مود بيكران تنديرو على 6 مينوت. من بعد ما العجينه ديالتي تخلطات هكا تجي الاستيك رطبه، غادي نرجعها لبلاصتها وغنخليها تذوب شويه الفوليوم ديالها في قلبو. فوالا كما تشوفوا معايا دابا تنخليها 10 مينوت. من بعد سوغ لو بلون دو طرافاي ديالي تندير شويه تاع السميده باش غادي نيطالي العجينه ديالتي. هنا غناخد ان غولو باش غادي نيطالي لاباط ديالي. عندي ان سيركل، شوفوا نتوما الحجم اللي بغيتو، صغيورين ولا موانيه ولا كبار. فوالا هما التبيطات واجدين. غادي نوضعهم على اون بلاك وغادي نخليهم يخمروا واحد 10 مينوت حتى 15 مينوت بما ما صايبنا الحشوه ديالنا. هنا بالنسبه للحشوه الاولى غادي نحتاج 4 لي طرونش ديال الفوا، بصله وحده اللي شليتها طويله، فلفله مشويه، الملحه، شويه الزعتر، شويه الكمون، الثومه، فلفله حاره اللي بغا، والبزار، وبيان سور زيت البلديه. غادي نوضع شويه زيت البلديه في اون بوال وغنبدا نحمر ديك البصله ديالي. من بعد ما البصله تحمرات غنزيد الفلفله مشويه اللي قطعت اون بيتي مورسو، غنزيد لي مورسو نتاع الكبده اللي قطعت اللي بيان سور كنت مرقداه في الحامض. عندي هنايا نص معلقه ديال الكمون، نص معلقه الملحه، نص معلقه نتاع الحار، ودريس كبير ديال الثومه، ونص معلقه نتاع لوريغان، وشويه البزار. وغنخلي هذا الشيء تيتشحر، ما تياخذش الوقت بزاف، هو كيسيون دو 3 مينوت 4 مينوت. ما تعرفوا الكبده دغيا تطيب
والحشوه ديالي الاولى ها هي وجدات. انا في الاخر تندير مي سي با كولتاتيف، تندير واحد المعلقه صغيره نتاع الزيت البلديه الحايله، مي اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. فوالا وجدات نديرها في واحد لو بتي بول وتنخليها على جنب. الحشوه الثانيه تنحتاج هنا عندي 400 غرام نتاع لو ري دو فو ديال الهبيله، عندي مطيشه اللي قطعت وشويه البرسيل، عندي الكركم، مليحه والزنجبير والتويمه والحامض مسير. وهنايا الكمون اللي غادي ندير في الاخر منين يطيب كلشي، تندير واحد نص معلقه ديال الكمون، تنوضع شويه الزيت الولديه مقيله، تنشحر المطيشه هي الاولى، تندير نص ديال هذيك لا كونتيتي ديال الثومه اللي عندي غير باش نشحر في هذيك المطيشه. وبالنسبه للو ري دو فو انا تنكون مرقداه وسي بواحد شويه ديال الثومه والحامض، تنزيد لو ري دو فو، لو بيرسيل، هنا الحامض مسير واحد لو كار نتاع الحامض مسير، ولو غاست ديال الثومه، سكينجبير معلقه صغيره، هنا المليحه ديالي كل واحد ولوكو، نص معلقه نتاع الكركمه، ونبداو نخلطو داكشي ونخليوها تحمر. فريمون هاد الطريقه هذه تتجي فري ديليس بداك الحامض مسير. ما نقول لكمش انا جادور بيرسونيلمون. هنا كما قلت لكم في الاخر منين طفيت درت ديك الربع ديال معلقه الكمون. فوالا لا فارس ديالي هي وجدات، غنديرها دون ان بول نخليها في جنب. هنايا البطن ديالي ارتاح، غادي نبدا نطيبو في مقيله ولا في الراح ولا على عافيه موين. جيسبر نكون تنشرح لكم مزيان، نسمحوا لي هذا النهار شويه عيانه، شوفوا باينه من صوتي، قبلوا عليا هذا النهار. تشوفوا معايا هنايا البطاطا ديالي تحمروا، تنقلبوهم من الجهه الاخرى كما تنقول على عافيه مهيله باش يطيبوا حتى من الداخل. هما وجدوا خويا موا هاد لا غوسيت لي والطريقه اللي درت معاكم تيجيو بحال السفنج، وتيجيو ما تيجيوش مدقسين عامرين بداك لو بلون تاع الخبز لداخل، تيجيو فريمون ان ديليس. من بعد ما وجدوا ليا هانتوما غتشوفوا كيفاش تيجي، وانا نحلو حيده وتشوفوها من الداخل كما قلت لكم. هانتوما تيجيو مانيفيك، وهادو هما الحشوات اللي وجدنا من قبل، وغنبداو نعمرو البيبيطات ديالنا. وجيسبر ان شاء الله تكون عجباتكم هذه الحلقه. تنحاول ديما ندير لكم شي حاجه اللي تتكون شويه جديده، شي حاجه فكرات تعجبوني تنبغي نشاركهم معكم. قبلوا عليا هذه المره كما قلت لكم عيانه شويه، وان شاء الله كما العاده تنشكركم بزاف على الدعم اللي تتفرحني ديما وتتخليني ديما نكون واقفه ونبغي نجيب لكم الجديد ان شاء الله. وان شاء الله غيكون اونكور الجديد بعده وصفات ان شاء الله، سواء مغربيه سواء اوروبيه سواء بلدان اخرى ان شاء الله. ما تنساونيش كما تنقول لكم ديما من لي بارطاج لي لايك، اللي ما تابوناش يتابونا. خليت لكم راحه الله، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد
إن شاء الله. باي باي.